صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو. توحشتكم بزاف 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 بزاف، وهذه غيبه اللي هي طويلة وما درت لكمش زعما شي فيديو نشرح لكم فيه، بما انه لقيتوني خارجه وغادا نشوف تلامط. قلت غنشارك معكم هذا الفيديو ضروري باش حتى نتوما اللي تتفكر تفرش الصالون ديالها او اللي تتفكر انها تبدل ال séjour ولا هادي تمشي لعند السيد اللي غنشارك معكم، لانه داير ال solde اللي هو زوين. وتوحشتكم بزاف، وهادي شحال ما هضرتش قدام الكاميرا، وان شاء الله ما تكونش هذه الاخرى، ومازال نشارك معكم بزاف الحوايج زوينين اللي درتهم، وغنشارك معكم بزاف الامور اللي هي زوينة وتقدروا تستافدوا منها حتى نتوما. وكذلك غنقول لكم السبب اللي خلاني اني نغيب بزاف هذه المده، وان شاء الله نرجع وبقوة، وان شاء الله نشارك معكم des vidéos لي زوينين و des plans لي زوينين وبلايص لي زوينين اللي تستافدوا منهم. كاين بزاف ديال الحوايج اللي ان شاء الله غنشاركها معكم اللي غتستافدوا منها. يلا خليكم على فيديو، ما تزابيوش، خلي لي وليا les likes، شجعوني، خليو لي التعاليق الزوينة ديالكم، وبارطاجيو la vidéo، بارطاجيو القناة باش يوصلكم الجديد، والناس اللي ما عارفينش القناة ديالي يعرفوها ويدخلوا يديروا abonner، ولا ما توصلكمش الاشعارات ديروا désabonner وعاودوا ديروا abonner وفعلوا الجرس. نبغيكم بزاف بزاف بزاف، وخليكم مع الفيديو حتى الاخر. بالنسبة للمحل ديال بن شقرون، ها هو اتواب بن شقرون راجع هنايا فين كاين rond-point ديال ساحة الشهداء، تدخلوا نيشان تتلقاوه، راه تلقاو هانتوما تجيو تلقاو اتواب بن شقرون، راه داير ال solde ديال ناقص 70%. وعاد عنده هادو les simples، طلامط les simples، وعنده le choix بزاف، والاثمنه حتى هي زوينة، وتيخدم. اهم حاجة انه تيخدم عنده، تيخيط لك، تيدير لك كل شيء، تيجيب لك صالون ناضي. والحاجة اللي زوينة انه هو توصل لجميع المدن المغربية، تصيفط له عبار الموديل اللي بغيتي تيوصلوا لك حتى لعند، زعما تيصيفطوا لك حتى المدينة فين كاينه، وحتى الجالية برا تيصيفطوا ليهم. بالنسبة انا ندخل نوريكم شوية ديال التويبات. هانتوما بالنسبة بعد الدخلة ديال المحل تتلقاو التويبات زوينين عصريين. هانتوما والاثمنه راه raisonnable، غير اللي ما بغاش يدير الصالون ديالو او يفرش بيت الكلاس او ال séjour ديالو. هانتوما شوفوا هذا شحال زوين. هانتوما بحال دابا هذا 60 درهم، غنقرب لكم. هانتوما شفتوا زوين. كاين بزاف بزاف ديال زعما تتحير العين، وقلت ملي كاين هاد ال solde ديال ناقص 70% فضروري نشارك معاكم. الا بغاو البنات يفرشوا الصالون ولا تيفكروا يفرشوا بيت الكلاس ديالهم ولا ال séjour ولا هادي، راه يجيو عند اتواب بن شقرون ولا يتواصلوا معاهم في الرقم ديالهم نخليه لكم. تتصيفطوا لهم، قلت لكم غير العبار والشكل ديال الصالون، وما ترسموا لكم ال schéma، تيديروا لكم الخياطة اللي بغيتو، وتيوصلوا لكم لجميع المدن المغربية. ولا بغيتو غير الثوب بوحدو راه تيصيفطوه لكم حتى هو. وحتى بالنسبة للجاليه وراه تيصاوبوا حتى ال tapisserie، تيصاوبوا العود، تيصاوبوا، تيجيبوا لك الصالون ناضي. ما تحتاجيش تمشي عند النجار ولا تفكري تمشي لهنا وهنا، تدخلي هنا تخرجي بالصالون ديالك كامل. دابا غادي ندخل لكم فين كاين التواب. هذه ديال من هذه؟ ها انتما هادو الريدوات كلشي. ها انتما بحال دابا هذا 85 درهم زوين، راه الكاميرا ما تعطيش حقه. ها انتما شتي، ها انتما، ها انتما هادو راه مع الضو تيعطي شوية ديال les reflets مع الكاميرا. هذا 170 درهم. هذا راه فيه الموزون، شي حاجة اللي زوينة. وهذا تيكون مع ال matelassé، تيجي هكا مخيط ناضي. وهذا بطبيعة الحال داير ناقص هو 70%، 170 درهم تيدير فيه اللوينات. ها هي المخدة ديالو، ها انتم كي تجي. هو كان غادي يمشي. ماشي مشكل، وكان كنمشي كاع داخل. اللاحق ديالو السلامة. حيت مع قلتي لي في العشية هي ما كتكونش، العشية ما كتكونش في الدار، الدار خاوية. صوماليات لا صوماليات، شوف وقيته اللي تكون مناسبة. غادي خص كاين هذا تصوني البلاصة. 199 درهم في الباج. ها انتم الميطه ديالو كي دايرة، زوينة الصراحه، تمشي مع هذا وهذا. هذا تيدخلوا لكم في المخاد، وهذا وهذاك المطلاسي ديالو. ما عندك العشرة تلقاها تما، العشرة، 10:30 تلقاها. هذا ب 170 درهم. ها انتم. عاوتاني كنتواصلوا معنا كامل. مرحبا خويا. مرحبا. يا قول لي صباح معايا صاحبي. مرحبا خويا الكريم، غادي انا شوف. انا عيط لي. كاين هذا. نشكرك. صافي، الله يحفظك. ولا الله يحفظك. المكتب مازال نتعاملوا، هادشي اللي كاين. مرحبا. شوف، راه بحال انت بحال مواد. بعد كاين هاد الشكيلات هادو. المهم راه كاين شكيلات بزاف، هذيك الساعة تتواصلوا معاهم في الواتساب تيصيفطوا لكم، اولا تلقاو هنا في قنيطره، تتجيو المحل وتختاروا اللي بغيتو. ها انتم، ها انتم شتو. زوج يد هز ميد وحده بين اللي راه تصفر قليل. ها بعدا راه ردهم فيها حتى لبرا صاحبي. هذا 85. اجي شكون؟ تخلينا صاحبي. بعد كاين ال simple وكاين مبرا. انا خزري قرا. شي اتون شتا في ها انتم كاين هذا ب 139، هاد اللون هذا شتو كي داير، واحد ال bleu. هادشي بعدا البارح والبارح. كاين هذا الخلفة. ديال سميتو. وقيلا جبتي غير وحده. تقريبا انا صورت لكم الشكيلات. المهم انا عاود نخرج ونوريكم localisation ديالو فين جا في خبازات. هادو موديلات اخرين دايرين 135 درهم. غنمشي عند الناس نقضي معاهم مع 12. هذا تستخدموه نتوما ياك؟ صورة هكذا. هذا اخويا، الله اخويا سير، الله يسهل عليك. ها انتما ديك كليسه تاع العود راه تيصاوبوه هما. واش شري؟ commande الباز؟ لا لا لا، شنو مطرز الباز ديال؟ انا جيت خبازات في الصباح نقضي شي اغراض، هادو تويبات ديال جلابه. هانتوما كي تشوفوا الدنيا راه عامرة. هانتوما من الاحسن اللي بغى يقضي شي غرض ولا يقضي شي سخره ديالو ولا شي حاجة، خصو يجي في الصباح الخبازات تتكون خاوية. هادشي ديال الطبالي، قيشرات، كلشي موجود، عطريه، شينان، بيجامات، كلشي هاد الدرب فيه. عاد كاين الدرب ديال الورد راه معروف، تتلقاي فيه كلشي تبارك الله ما شاء الله. ها انتم les fruits secs، بيجامات. وتبارك الله ما شاء الله، ال dessert، تفاح، كاكي، ليمون، شو الكاكي ما شاء الله. وهنايا فين كاين التواب، تلقاي كاع التواب. ها انت ديال الجلالب، الشيلان، هادو التواب ديال التكاشط. تلقاو هنايا حتى التواب بالمتر موجودين. ايوا دابا مشيت الخبازات ورجعت، دابا انا غادا للدار باش نجيب الدراري من l'école، قرب الوقت يوصل. وشتو هاد اللي داروا في هنايا، عاد داروها، يلا ركبوها البارح. هاي لاغوبيو كينيبا جات حدا بلاد الشام. هو راه كاين الشميشه ولكن البرد. وهذا تاكوس دو ليون. ودابا انا غادا للدار، خليكم معايا حتى نسالي ال vlog. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. مهم انني رجعت بعدا وبقيت نهز التليفون ونهضر قدام الكاميرا ونصور les vidéos، وشاركت معكم بعدا هاد الهميزه اللي تنتمنى هاد الفرصة ما تضيعوهاش، لانه هذيك الثوب ديال الطلامط تبارك الله راه كاين اللي كان 300 درهم، 250 درهم، على حسب كل واحد الثمن ديالو. وراه كما قلت لكم راه ناقصين لكم 70%، وعاد كاين التواب العاديين. المهم هانتوما تواصلوا معاهم بالنسبة لي في الجالية ولا اللي كاينين في المغرب في اي مدينة، تصيفطوا لهم العبارات، تتواصلوا معاهم في الواتساب، تيديروا لكم ال schéma كيف ما قلت لكم، واما تيصيفطوا لكم الثوب تتخيطوه نتوما، يا اما هما تيتكلفوا لكم بكل شيء. المهم نتمنى هاد la vidéo يكون الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش من ال like وال partage. توحشتكم بزاف، ونتمنى انكم تجيو عندي الانستغرام اللي غنخليه لكم هنايا، راه تنشارك معكم les stories تما، وتنشارك معكم شحال من حاجة اللي ما تنحطاش هنايا في اليوتيوب. وان شاء الله راجعه بقوة وراجعه بفيديوهات لي زوينين، des recettes لي جداد، des recettes لي زوينين، وب des plans لي جدادين، ومحلات ان شاء الله اللي غنشارك معكم جدادين اللي تستافدوا منهم بزاف. وخليت لكم الراحة وتهلاو ليا في راسكم، ونهاركم مبروك يا احلى متابعين. bye bye. دابا نقول لكم السبب اللي خلاني غبت على اليوتيوب، وشجعوني شجعوني شجعوني باش نبقى مستمرة. الله يخطيكم عليا، بوسه كبيرة لكم.